مساء الخير أو صباح الخير. أنا دكتور ياسر الطيب. دايما الناس بتسألني ليه أنا مش عايز أولاد، فأنا قررت إن أنا أعمل فيديو وأشرح بعد المجادلات والمناقشات الطويلة مع الناس قررت إن أنا أحط فيديو وأوضح ببساطة أنا ليه مش عايز أطفال. في 4 حاجات هتضحي بيها لو أنت جبت طفل: الفلوس والوقت والجهد وراحة البال. هي مش حاجة واحدة بس، مش الفلوس بس، فلوس ووقت وجهد وراحة بال، دول ال4 حاجات اللي انت هتضحي بيهم. اوكي، فعشان بس نعرف ايه العلاقة، يعني شكلها ايه، علاقة سلبية شوية، يعني في حد بيضحي فيها عشان الطرف التاني. اوكي، طيب انا هدخل في الحاجات اللي الناس بتقولها، التبريرات اللي الناس بتقولها عشان يعني تبرر ليه هي بتجيب ولاد. اوكي، اول حاجه بيقول لك يحمل اسمك. حد يا جماعه يحمل اسمك في الدنيا؟ اولا انا مش الملك فؤاد الاول عشان حد يحمل اسمه، مش عايز حد يحمل اسمه ولا حاجه. كويس. تاني حاجه، هو محدش بيحمل اسمك، لان انت بعد سنين طويله هيتنسى اسمك. ولو انت فكرت كده، مين جدك السابع، مين جدك الثامن، مين جدك العاشر، انت مش عارفه، لا عارف اسمه ولا هو مين ولا كان متجوز مين ولا كان بيشتغل ايه ولا كان في انهي عصر. وبالتالي انت برضو هتنتهي وهتتنسى. والناس اللي اسمائها بتخلد في التاريخ ما بتخلدش، على فكره هي بتخلد لفتره معينه، يعني بتفضل لفتره معينه، بس احنا بنقول تخلد لكن هي ما بتخلدش ولا حاجه، بتفضل لفتره معينه. بتفضل عشان عملت انجازات زي الفارابي، ابن سينا، ابن خلدون، اينشتاين. اوكي، الانجازات هي اللي بتخلي اسمهم يفضل شويه في التاريخ، وبعد كده بيتنسي برضه عادي، لان كان في ناس ايام الفراعنه وقبل الفراعنه وبعد الفراعنه واتنسوا. اوكي، ودي سنه الحياه، هي ما بتبقاش على حد، هتتنسى يعني هتتنسى، عملت انجازات ما عملتش انجازات، جبت عيال ما جبتش عيال، هتتنسى. اوكي، فسيبك من حكايه تحمل اسمك وخلد اسمك. كنت انت افتكرت اسامي جدودك راحوا واتنسوا، وبعدين هو الميت ده في دماغه يحمل اسمه ولا ما يحملش، هو مش حاسس بحاجه، او هو فوق اصلا وفي دنيا تانية بقى مش فاضلنا، يعني الكلام بتاعنا ده يخلد اسمه ولا ما يخلدش اسمه. طيب دي بالنسبه لاول نقطه، يحمل اسمك. تاني نقطة، استثمار في الدنيا. يقول لك أنا بستثمر فيه. بص، دي هجس، أنت ما بتستثمرش ولا حاجة، أنت فتحت بير والبير ده ملوش نهاية، أنت عمال ترمي فيه زي ما قلت، جهدك ووقتك وفلوسك وراحة بالك، كل ده عمال ترميه فيه، والبير ده ما بينتهيش، عمال ياخد بس ما بيديش. أوكي، وهتكلم على نقطة إن هو هيديني بعد كده، هتكلم عليها. أنت عمال ترمي في البير ده، كويس، وفي عبر آلاف السنين ناس قالت نفس الكلام بتاعك ده، أنا بستثمر في إيه؟ في الطفل اللي أنا بجيبه ده عشان هو ده اللي هيصلح، هو ده. وعبر آلاف السنين أديك شايف الحالة اللي إحنا فيها، الدنيا كلها بتحارب في بعضها والناس كلها بتتخانق وبتموت بعض، يعني الحالة مش قوي، خبرت حالة الدنيا كلها مش قوي. والمناخ زي ما أنت شايف الدنيا، البني آدم غير المناخ بتاع الكرة الأرضية وبوظها، الكائنات بتنقرض، يعني حالتنا مش ايه. فواضح ان حكايه بستثمر دي، لا دي ما انت بتستثمرش ولا حاجه، انت بس يعني زي بيقول ايه، بتبررها لنفسك يعني عشان ما تبقاش قرفان واخد بالك ان انت ما بتستثمر ولا حاجه، لان النتيجه مش كويسه، يعني النتيجه نفسها اللي احنا وصلنا لها مش جيده. عبر كل الاستثمارات دي، يعني كل الاستثمارات دي بتتضخ وكل الناس بتستثمر في كل ده والنتيجه زي الزفت. كويس، فسيبك من حكايه بستثمر والكلام الفارغ ده، ما تستثمرش ولا حاجه، ضيعت فلوسك ووقتك وجهدك، ماشي، حاول بقى ما تزودش المشكله بانك تجيب عيل تاني، يعني يا دوب تربي الموجود. تالت حاجه، الواد بيجي برزقه. يا جماعه سيبك من القصص دي. احنا عندنا احصائيه بتقول ان في حوالي 1,000,000 طفل شوارع، يعني 1,000,000 طفل مرمي في الشارع، اللي هم اطفال الشوارع اللي احنا بنقول عليهم. هم اطفال بلا مأوى، هم اطفال ملهمش حته يناموا فيها، بس هم مش اطفال شوارع لان احنا اللي انجبناهم، مش الشارع. هم مش اطفال الشوارع، هم اطفالنا بس احنا رميناهم. اوكي،
فسيبك من حكايه ايه الواد بيجي برزقه والكلام ده، العيال مرميه في الشارع مش لاقيه تاكل عادي جدا ومحدش بيسال فيها يعني. طبعا ده يعني قمه الظلم يعني، انك تجيب عيل وترميه في الشارع يعني. ولكن انت عملت كده لان انت معتقد ان العيل بيجي برزقه، وطبعا لا جاب رزقه ولا حاجه، فانت مش قادر تاكله. ومليون واحد، ما تقوليش ان كل دول ولاد حرام مثلا او كل دول، ده مليون واحد، واحنا بلد فقيره اصلا، فطبيعي ان هم يبقوا في الشارع لان احنا بلد فقيره زي الهند وزي الحتت دي. كل ما بيزيد عدد السكان ويزيد الفقر بتكون دي النتيجه. فسيبك من بيجي برزقه والكلام الفارغ ده. طيب، في بقى مبرر تاني يقول ايه؟ لما اكبر هيشيلني الولد ده انا اربيه عشان لما اكبر يشيلني. طيب، احنا لو حسبنا الوقت اللي انت بتديه للولد ده عشان يكبر حوالي 30 سنه مثلا او كده، وشوف هو بقى هيضحي ليك قد ايه لما تكبر. هم 10 سنين ولا حاجه، من سن مثلا 60 ل 70 او من 65 ل 75، 10 سنين كويس. ال 30 سنه اللي انت اديتهم له مش قد ال 10 سنين طبعا اللي هو هيديهم لك. وعمر ما اللي بيديه الاب والام للطفل بيبقى زي للطفل بيديه تاني لما بيكبر الاب والام. عمر ما تضحيه الاب والام بتكون زي تضحيه الابن، بتكون دايما تضحيه الاب والام اكبر. فانت خسران في العلاقه دي كويس، انت خسران. ولو انت خدت الفلوس دي كلها اللي هتصرفها على الطفل ولما كبرت حطيتها في مستشفى استثماري 5 نجوم، هيلفوا حواليك كده يبقوا مش عارفين يعملوا لك ايه، وانت قاعد باشا مش بقى بتطلب منه والنبي يعمل لها ما وش والنبي، ده انت بالامر هم بيعملوا كل اللي انت محتاجه واحسن منه 100 مره ان دي مستشفى، ودول دكاتره وفاهمين، هو مش فاهم. اوكي. تاني حاجه، لو الفلوس اللي انا هصرفها عليه دي رحت بقى انا لعبت رياضه، كلت اكل صحي، روقت نفسي، طبعا معليش ضغط نفسي لان انا ما عنديش اطفال. اوكي، كل ما تزيد عدد الاطفال كل ما زاد الضغط النفسي، فمش هعيا بقى بالامراض المهببه اللي هي والقلب والسكر والضغط ده. لا، هتبقى اعصابي هاديه، العب رياضه باستمرار، اكل اكل صحي، اهتم بصحتي بحيث اكبر برضو متماسك وماسك نفسي. ولما اكبر قوي وما اقدرش امسك نفسي ابقى اروح اي مستشفى استثماري بالفلوس اللي انا هصرفها عليه دي. اوكي، واتعالج كويس جدا. ففي النهايه نصيحتي لاي حد عنده ولاد، ما تجيبش ولاد تاني، خلاص ربيهم كويس، اتس اوفر، كفايه كفايه. اي حد ما عندوش ولاد ما تجيبش ولاد لان دي مشكله. الطفل مش نعمه، دي اكذوبه. حكايه نعمه دي اكذوبه. النعمه يا جماعه يعني زي نعمه البصر والسمع النعمه مكسب. اوكي، انما انا بقول لك انت عمال تضحي تضحي تضحي، فدي خساره. وكده بتضحي بفلوسك بوقتك وجهدك راحت بالك، كل دي خساره. ما ينفعش الخساره اخليها مكسب، ده نصب، دي سرقه. ازاي اخلي الخساره مكسب؟ ازاي يعني؟ ده يعني كذب، يعني كذب. بس شكرا.